يا صباح الكلمات، يا صباح الحياة. ها هي الدنيا تنادينا من خلال الضوء والأضواء، فأهلا بها أهلا بها. أحب يا جماعة، أحب دائما يوم الجمعة لما الأسرة تجتمع، هو جمعة وجمعة كمان. حلو إن الإنسان كمان يكسر روتين يوم الجمعة، الناس تصحى بدري وتاكل وتفطر وتسولف وتستعد للصلاة وتتفاعل في الحياة. ترى الصباح فيه جماليات، مع الأسف إحنا كرسنا إنه الوناسة لليل. بالعكس أنا في نظري الليل مصدر للهموم ومصدر للتعب ومصدر دائما تلقى الشعراء البارحة ممسيت عيني سهيرة سهران لين أصبح علي الصباح. طبعا هم كذابين أصلا، ينامون لكن يحاول يبين نفسه إنه مهموم. جربوا متعة الصباح وجربوا يوم الجمعة وطقوس يوم الجمعة الجميل، الفطور والجمعة والصلاة، وبعد الصلاة يكون في أيضا لقاءات بين الأحباب. أنا أعتقد يوم الجمعة يوم لم يكتشف بعد، لو اكتشفناه حنكون له نفس قيمة الأحد في أوروبا. الأحد في أوروبا يوم مميز على كل الأصعدة. أتمنى نعيد اكتشاف الجمعة ونضخ فيها أمور إنسانية وعاطفية. أحاول أني أقرأ حتى أتفرغ، لأنه جايني بعد الظهر من المدينة برهوم صديقي. شوفوا اليوم يوم الغسيل، والله يا خزياء على قولكم طلع الغسيل. لا، يوم الجمعة يوم كذا مميز عندنا أن نحتفل فيه، نقوم الصباح بدري ننشر الغسيل. عموما أحاول أني يعني أسدد وأقارب، بمعنى أني أعوض الآن، لأنه العصر إذا جاء برهوم لازم أعطيه واجبات وحقوق، لأنه صديق عزيز وبيني وبينه قصص، وسكننا سوا أيام الجامعة بغرفة واحدة. بعدين أقول لكم إذا جاء القصص، وبعدين حاخذه للبلد، فربنا كريم إن شاء الله. أحيانا نحن نفسد الأشياء ونخرب متعتها بالمقارنات والمقايسات. مثلا نقيس شيء على شيء أو نقارن شيء بشيء. هذه القصة حصلت للشاعر الكبير النصراني الأخطل في العصر الأموي، لما ماتت زوجته تزوج امرأة قد مات زوجها، فكان كل واحد إذا دخلوا إلى غرفة النوم كل واحد يتذكر حبيبه السابق ويئن ويتوجع من الذكرى، طبعا بينه وبين نفسه. لذلك تحولت غرفة النوم من سعادة إلى كتلة من الأوجاع والقروح. يقول الشاعر الأخطل في هذا: كلانا على هم يبيت كأنما بجنبيه من مس الفراش قروح، على زوجها الماضي تنوح وإنني على زوجة الأخرى كذاك أنوح. يا جماعة يا قوم، تأكدوا أنه أحيانا المقارنات والمقايسات تفسد متعة الأشياء. الآن سأذكر لكم قصيدة نمر الندوان. المقارنات طبعا أكيد أنها شيء قوي وتسيطر على الذهن، لذلك الشاعر نمر بن عدوان الشاعر الكبير، ويقال أن القصيدة أيضا لمحمد بن مسلم من الأحساء، وتروى لأكثر من شاعر. يهمنا الفكرة اللي فيها. طبعا هي قصيدة غناها الفنان الكبير راشد الماجد. هو انتبه إنه سيظل في مقارنات لو تزوج بعد ما ماتت زوجته. نمر بن عدوان لما ماتت زوجته فكر إنه ما يتزوج، لكن لما شاف إنه عنده مجموعة من الأطفال خاف عليهم فتزوج. فهو يقول: قالوا تزوج وانسلامه بلامه، ترى العذارى عن بعضهم يسلون، والله لولا هالبزور اليتامى وخاف عليهم من السكة يضيعون، لا قول كل البيض بعد حرامة، واصبر كما يصبر على الحبس مسجون. هو شوفوا هنا انتبه إلى أنه سيظل في مقارنات، لكن كان عنده أطفال ولازم يتزوج ويجيب زوجة ترعى أطفاله. عرفتوا إيش قصدي في المقارنات؟ شكرا لكم. يا قوم، ناس كثير سألوني عن رابط الرؤية، الآن أضع لكم الرابط. فقط اسحب الشاشة من الأسفل لأعلى تطلع لك مذكرة عن الرؤية، اللي يبغى يقراها يستفيد. أهلا يا جماعة، هذا إبراهيم رازم برهوم، هذا جزء من تاريخي الذي أفتخر به. خلوني أقول لكم، ترى أنتم من اليوم لين السبت بالليل موعودين بجولة مع إبراهيم في البحر والبر وما بينهما وفي البلد. برهوم هذا آية من آيات الله في خفة الدم. كنا أنا وياه ساكنين أيام الجامعة سوا، نسكن سوا، وكان إبراهيم يعني كلنا في حالة فقر كبيرة، وكان إبراهيم عنده محاضرات ويدرس كلية التربية في الجامعة الإسلامية، وأنا عندي محاضرات. بعدين إبراهيم مسكين كوى ثوبه وسرواله وفنينته ودخل يستحمى، وهو داخل يستحمى لبست أنا ملابس وطلعت، إلا هو طلع لقى لابسه معايا ويقعد مع الطاقة: يا حمود يا حيوان ارجع أنا بيحرموني، خلاص ما عاد بقي لي إلا محاضرة واحدة يحرموني. والله رديت عليه، رحت حاضرت، وبعدين
الحمد لله جبنا تقرير طبي وسمحوا له ونزلوا عنه. هذه قصة واحدة من قصص إبراهيم، والباقي بعدين كونوا معنا قبل أن يأخذكم الطوفان. يا جماعة الله يتوب علينا، أنا وبرهوم من الإجرام اللي نسويه وحنا صغار. كنا نروح لسيد الشهداء نسرق الطياس حقت السيارات ونوديها لسوق الشهداء ونبيعها لنا دروع الصحابة. وإبراهيم شغل يعني ما شاء الله، طلع إبراهيم يمكن 2000 ريال وسافر فيها القاهرة. أنا طبعا ما عندي جواز ما أسافر، لكن كنت أشتري فيها دبابات. فاكر يا برهوم؟ نعم. الله يتوب علينا، بس قول آمين. الدكتور أحمد العرفة عاد جميع الأجواء، الحارة الشعبية، الحارة الراقية. هو بس راح الحارة الراقية مسك ما يكلمنا، يقول لا تكلموني قدام أصحابي. اي والله يا اخي تفضحونا قدام الناس ومدري ايه. واحد يقول لي فاكر لما كنت انت تغمس بهذاك الكريم حق الشعر على انه قشطه، جيب الناس تفضحونا. جماعه برضو ماضي ولا خلاص انسوا الموضوع، بس ماضي جميل. اي والله. احنا نرحب باخونا ابراهيم وابو انس اللي جايين من المدينه. منور يا ابو انس. الله يبارك فيك حبيبي. رايحين لابو راشد، حسين ابو راشد حبيبنا. حسين هذا رجل اعطاه الله قبول في الارض وخفه دم وكلام جميل، ولا اقدر ارد له طلب. قال لي احمد تعال لي على البحر، قلت طيب ابشر. يعني كاني سمكه وانا وابراهيم سمكه. ابراهيم كانوا يسموه كنت صغير ابراهيم سمكه ولا لا؟ سمك البوري، حيولي ما طالع كان البوري والسعود. ابراهيم طبعا سمع درجه الحراره في المدينه فجاب ثوب صوف مسكين. هو ناس انه في جده يحسب نفسه للحين في المدينه. لكن معوض يا ابراهيم خير. اليوم نشتري لك ترنج ان شاء الله. اتحادي بس بشرط. ما هي مشكله. انا مع انك شبابي، ترى انا اعرف 8 شبابيين، ابراهيم واحد منهم. نعم، هذا الكلام اللي زعل اغلب مشجعين الشباب. زعلوا مني لما قلت ايوه لانك انت ما تعرف غير التسعه، ممكن هم اليوم. لا هم 8 يعني لو مات واحد حيصيروا 7، فان شاء الله ندور لكم بديل لا تخاف. ان شاء الله. ايش تصور يا برهوم؟ والله اصور جمال البحر وجمال الاستاذ حسين وجمال احمد العربي، يعني تلاقى الجمال والجمال. انا ما تصدق في جده ما عرفت اتكلم. اهم شيء يا ابو عبد الرحمن، شوف هذا الرجل يا اخي والله من اجمل الناس، وانه من مصادر السعاده في البلد الاتحاد وابو عبد الرحمن. نعم. اي والله. حط على البحر، وري الناس البحر. اللي مو عاجبه يشرب مويه البحر. بحر وابو معاذ كمان اجمل من البحر، والدكتور شيء. لا تقولوا لي انفاق، هذه صراحه وجد. انا سعيد اني هنا على البحر مع ابو عبد الرحمن. منور يا ابو عبد الرحمن. يا اخي انا سعيد اني جيت اشوفك اليوم. والله انا اسعد. خلاص تعزمني كل جمعه وعد كل جمعه. مو كثير كل جمعه يا حبيبي. طيب تعطيني المفتاح حق الشاليه وخلاص. المفتاح خلاص انا اجي انا ومامتي هنا ونطبخ ونعزمك. يا ريت والله. يا الله مقدما حبيبي. انا والله يقول لك ارمي همومك في البحر، بس انا مع عبد الرحمن ما عندي هموم ابدا. انا احب الرجل ذا يا جماعه، واللي يحبه يدعي، اللي يحبني يدعي لابو عبد الرحمن. هذا عمنا حسين ابو راشد يعني عمك. والله يا حبيبنا. هو كان بيلعب في الاهلي بس الحمد لله ربنا هداه يوم شبابه، ولا لو لعب في الاهلي كان حيكون في مشكله. انا اتحادي صراحه. اتحادي؟ طبعا. الله يطول عمرك يا حبيبي. يا سلام يا ابو عبد الرحمن، الله يجزاك خير على العزيمه الجميله هذه. شوف البحر كيف. شايف فيروز تقول شايف البحر لا جدة غير ما دام انت فيها، والاتحاد فعلا غير. شايف فيروز تقول شايف البحر شو كبير، قد البحر بحبك، واحنا يا ابو عبد الرحمن قد البحر نحبك ونحترمك وندعي لك كمان. شوف يا سلام، شوفوا كيف يا جماعه قرص الشمس. مطرح ما يرسي الهواء ترسي مراسينا. ها ترسي مراسينا. والله الجو يرد الروح يا ابو عبد الرحمن ولا لا؟ بعدين انت كذا ما شاء الله يا اخي زي اللوردات حقين بريطانيا. والله والله انت اللي وحشتنا زي اللوردات حقين بريطانيا. يا عيني. دحين هذا ايش هو، مقهى هذا ولا ايش؟ هذا مقهى. ممكن نقعد فيه بعد المغرب؟ نقعد فيه. يا سلام. في شربه ولا ما في شربه؟ في شربه وفي ستيك. يا سلام يا سلام. والله ابو عبد الرحمن متعنا اليوم، وخلانا نتمشى ونشوف الاماكن الحلوه. طبعا انا اعرفها هذه، لكن دائما مشغول في العلم والقراءه، واحيانا اصحابي كذا يعني يتفضلون علي ويوروني مناطق الجمال والحياه. فعلا الحياه في كل شيء طبعا، حتى السطح حقي ترى حلو، لا يغركم البحر.
السطح على الأقل السطح حقي فيه مزايا ما هي موجودة في البحر، مزايا بعدين أقول لكم عليها. منظر آخر، مقهى مطل على البحر، يعني كذا خارج كالخنجر في جسد البحر، بارز يعني كالخنجر في ضفاف. أبشر جاك المفتاح، هذا أبو راشد ادانا الشاليه هذا على المسبح الجميل. شكرا يا أبو عبد الرحمن، هذا الشاليه حقي يا جماعة. عبد الرحمن ترى الوالد اداني الشاليه يا سيدي، فما الشاليه وصاحب الشاليه ولد صاحب ايوه الشاليه. بس ما تجي الا بالتنسيق معايا. ايوه ما تجي الا بالتنسيق معايا، مو بكره اجي الاقيك هنا انت واصحابك. ايوه والله ما شاء الله شاليه حلو، يعني الواحد خلاص تحققت امانيه. ابو عبد الرحمن رجل طيب وكريم، وقال لي خلاص مفتاح الشاليه حيكون معايا. شوفوا كيف، ولا ودورين كمان. يا سلام دورين هذا. How are you sister? I'm fine. شايفين كيف؟ يا سلام، خلاص صار عندي شاليه احتمال اشوف نفسي عليكم. اصلا من يومي شايف نفسي عليكم، بس الحين بشوف نفسي اكثر. ها برهوم، اقول الحين بشوف نفسي على الناس. اصلا من يومي شايف نفسي بزيد شويه. بالله لا تصور برهوم. دحين اسم ابوك الله يرحمه يسكنه جنات النعيم رازن. نعم. ايش قصه الاسم؟ في غيره في العائله؟ في كلهم اخواته ونفس الاسم، يعني رزنة، روزة، رمزية. هذول عماتك؟ ايوه. عيدهم عشان نحفظهم. رزنة روزة وروزة ورزنة ورمزية. في عندك عمة رمزية؟ اي رمزية. والله أول مرة أشوف بدو يسموا رمزية. 75 سنة روز بس روز؟ اي اسم فرنسي. أول مرة أشوف روز، أول مرة أشوف بدو يسمون كذا. رحلة احنا من البدو متحضرين على الخط. على الخط. سامع يا ابو انس؟ انتم من الخط ولا غير الخط الحين؟ لا احنا من بين المدينه وبين القصيم يعني. مش من الخط. انواع النخل يعني. بالله. وعمتك رمزيه وروزه وابوك رازن. في تطور. احنا صغار نعرف هذا حجي تركي، هذا جزائري، هذا مغربي. يا سلام. نعرف الثقافات. وشاي نعناع. على راسي، لكن الدفعه الجديده هذه 400 ولا. فكنا تيجي جوازات تعرف نادره. في واحد سوبرفايزر في الخطوط اسمه. أشكر من القلب أصحابي أولاد الباشا اللي احتفوا بي هنا. هذا سلطان إبراهيم حطوا لنا مائدة سليق فاخرة هناك احتفالا بهذا اليوم. هذا حبيبنا. يا هلا سيدي سعود، هذا الشاعر الكبير سعود سالم اللي كتب مجموعة أغاني ابحثوا عنها في جوجل، من أهمها حب صنعاء ولي في العشق صنعاء. شكرا لأولاد الباشا اللي فعلا هم فعلا بيت باشا ما شاء الله. مقهى جميل وفي منطقة راقية، من أجمل المناطق في جدة بضم الجيم. الله يضمنا ويضمكم إلى المحبة والسلام والأمن والأمان.